ايش بيسوي هسه؟ ايش بيسوي؟ So whatever you hear in the media, it's just part of something in Afghanistan. It's not everything about Afghanistan. It's a place where Ali came, he stayed here, and most people believe Ali is buried here. الخليفة الأفضل بالعالم. نحن أصولنا عرب من قبائل العرب، لكن فشل باللغة العربية. اليوم راح نتكلم عن مزار شريف. معنا إبراهيم وعزوز. حبيبي أهلا وسهلا فيهم. والله نورتنا. يوتيوبر هون عايشين في أفغانستان وبيعملوا فيديوهات. بيحكوا عربي بطلاقة ما شاء الله. معك إبراهيم، أفغان الجنسية، يعني كنت من مواليد السعودية. حلو. حياتي كلها كانت في السعودية وحاليا في أفغانستان. حياتنا حياة جدا بسيطة الحمد لله، مرتاحين. كان عايش طول حياته في السعودية وإجا رجع لأفغانستان وصار يصور هون، وما شاء الله بيطلع قصص كثير حلوة. وعزوز كمان دائما بيطلع معاه بالفيديوهات. حاليا اليوم احنا زي هيك يعني رحنا صورنا، كان في احتفال عندهم. وهسه رايحين فين؟ والحين نحن رايحين إن شاء الله في مكان فيه له لعبة البوسكاشي. البوسكاشي هذه أشهر لعبة عندنا في أفغانستان. وأشهر رياضة في أفغانستان وأخطرها. يعني أخطرها. هي أشهر رياضة هاي، إيش اسمها؟ بوسكاشي. بوسكاشي، هاي اللعبة جدا شهيرة، يعني موجودة هيك في أفغانستان، أوزبكستان، شمال باكستان كمان. إيه؟ بيلعبوا هاي اللعبة الغريبة، بيركبوا هيك بالأحصنة وبيصيروا هيك يعني. كلهم بيدخلوا بالساحة وكلهم بيتسابقوا عشان هدف واحد. هاي الأغرب في العالم بشوفها. بياخذوا هيك إجر الماعز، بياخذوه هيك يعني حجمها كبير، 40 سايز تبعها 40 كيلوغرام. واللي بيطلعها من الدائرة بلف العلم وبيرجع بحطها بالدائرة مرة ثانية بفوز. فبتلاقي هيك 40 واحد ب40 حصان كلهم مع بعض، بإيد واحدة لازم تحمله وتلف، وبصير هيك صراع بيناتهم ويتسابقوا، ويصير صراع بيناتهم مين ياخذه أول. بوقع بروح بياخذه الثاني زي هيك. هاي الأغرب في العالم. هاي رياضة اسمها بوسكشي. بوسكشي معناها جوت بولينج، يعني سحب الماعز. طلع كمية الناس هون، شوفوا يا اخوان، كل الناس جاية عشان هاي الرياضة العجيبة في أفغانستان، في شمال أفغانستان، رياضة البوسكشي. هو واحد استلم المبلغ على طول، أول ما فاز راح عندهم وسلم المبلغ مباشرة. يعني كل واحد بيفوز على طول بيعطوه مبلغ، بعدين بيرجع بيكمل زي هيك. وترى لعبة مرة خطيرة، في ناس بتموت في هذه اللعبة يا أخونا. يعني كيف زي كرة القدم وهيك ناس تلعب هون؟ أخطر. وهذه الرياضة يسموها رياضة الرجال. لازم يكون عندك مهارات ركوب الخيل، طبعا اللياقة البدنية لازم تكون قوية عشان تقدر ترفع هذا الماعز. والله خايفين احنا، لا تيجي هنا، خليك فوق. والله فجأة يخشوا فيك. ها كلنا بنروح فيها شربة. اوكي هسه احنا دخلونا مكان وين الكبار قاعدين، لانه هم هون كلهم ملاك الأحصنة صح؟ نعم. وتعرفنا على صديقنا. اسمي بلال، أهلا وسهلا بكم من مدينة مزار شريف. نحن أصولنا عرب وننسب القريشيون. قرشي. أيوة. هذول القريشيين يا اخوان هم عرب أفغانستان، بس هاجروا زمان. هاجروا في زمن سيدنا عثمان بن عفان رضي الله تعالى عنه، هاجروا من بلاد العرب في السعودية. عندنا 20% أصول العرب، حتى الآن ما زالوا يتحدثون باللغة العربية، لكن اختلطوا مع بعض الكلمات. وهؤلاء الجالسون كلهم العرب الأفغانستان وعرب البلخ موجودين. شتى المدن في أفغانستان متواجدون العرب. عمي اسمه الحاج سرور قريشي، وأحد كما يقولون من كبار المدينة، ولديه حصان ممكن 20-25 حصان. أنت من مدينة مزار شريف؟ أنا جيت زيارة. زيارة هنا؟ لا الملابس حقك زي مزار. خلاص لازم نصير زيكم. السلام عليكم. السلام عليكم. لا أصولهم عرب، لكن زي ما قلت بعضهم نسوا اللغة العربية وبعضهم ما زالوا يتكلمون. هذا اسمه عبيد الله من فراس الحصان في مدينة مزار الشريف، وأحد أبطال مزار الشريف
اسمه عبيد الله. عبيد الله، كيف حالك؟ والحمد لله. اليوم فاز. دحين اليوم فاز 3 وودوا في الدائرة كما يقول المسمى هنا بالدائرة الحلال. وفاز ب3 أدوار. هذا 3 أدوار، بطل يعني. بطل مشهور ورسمي في مزار. يبدأ الحصان أسعارهم من $50,000 حتى يصل إلى 100 و150,000 دولار. طلع هاي اللي لابسها عشان يقدر يرفع كت يقدس بولا ممكن كت يردد السير مع يد واحد يرفع الماس. كم كيلو هسه؟ 50 كيلو 3 كيلو. يختلف على حسب المسابقات، اغلبهم 50 كيلو 40 كيلو. طلع ايده مجروحه. يخو غوصله زخم ما يكون هذا ابي ما شاء الله. السلام عليكم يا حج. ابي وهذا عمي. اهلا وسهلا. هم من شيوخ مزار ولديهم حصانات كما يقولون، مجموعة من الحصانات. هذا شرف لنا إن شاء الله. بالقريب يكون نتمنى من الله سبحانه وتعالى أن يستقر السلام هنا في أفغانستان في بلداننا بعد الحرب الطويل اللي مضى معه 40 سنة إن شاء الله. وبعدما استقر السلام إن شاء الله ننتظر الجميع يزورون أفغانستان بدون الحرب وبدون المعازل. إن شاء الله ننتظرك في السنوات القادمة. يقول هذا أيضا من قبائل العرب، لكن فشل باللغة العربية. فشل وما يتكلم اللغة العربية، خلاص نسى اللغة. أهلا وسهلا. كيف حالك؟ كويس؟ نعم. أنت أين تعلمت العربية؟ أنا تعلمت في السعودية في جامعة أم القرى. ولكن هم من عرب قريش القدماء منا وفينا، بس عشان تعرفوا إنه في عرب إلنا في أفغانستان زينا، ولكن بيحكوش عربي كثير. في بعضهم تعلموا اللغة العربية. شايفين هذا الجسر؟ هذا جاي بين الجبلين. طبعا احنا ما بنقدر نعدي المنطقة أكثر من هيك لأنه بتخوف. أهلا وسهلا. هذول أهل المنطقة، هم بيحموا كل المنطقة. It makes you smile. Ashak, Afghani's traditional food. Ashak, cool? Yeah. It's like mintu. So we are now in Balkh province. Balkh. This is the shooting from outside. Yeah, I can hear this. So Mazar-e-Sharif, Mazar means the shrine. Sharif means holy, so it's the holy shrine, or maybe in Arabic you can call it Rawzatul Sharif or something like that. Yes, it's a place where Ali came. He stayed here, and most people believe Ali is buried here because they believe, for sure. Like I myself, I believe Ali is buried in Najaf in Iraq. Yeah. هسه حاليا احنا بدنا نجرب الأكل في مزار شريف. طبعا في كل مدينة بنحاول نتعرف على ثقافتها، نتعرف على ناسها ونتعرف على أكلها، نوع من الثقافة. أشهر أكلة غير البولاني، أشهر أكلة اللي هي اسمها قابلي بلاو. شيخ في مزار كاملة بيعمل قابلي بلاو. احنا وصلنا عنده على الصبح هيك الساعة 7 الصبح عشان يعمل لنا المائدة كاملة. شوفوا المائدة كاملة هاي اللي هسه عملها رز وفوقيها لحم، كميات غير طبيعية بتكفي المدينة كاملة ما شاء الله. كل المدينة بيعرفوه، بطبخ أفضل قابلي بلاو في المدينة كاملة. والبروسس كثير عجيب، كيف بحط الرز، كميات الرز كبيرة، بعدين بحط لك الجزر. هاي كشمش بحطوها، هاي شايفين الصغيرة هاي كشمش. He's cooking in every day like 20 kilos rice. Wow, that's a lot of rice. Why? هذا لازم يفتح عنا بالدول العربية. هذا الشيخ ما شاء الله كمية الرز. واو، جبل ماونتن. زي المدفون حسيته هيك الشغلة. يعني اللحم حطه تحت، أول إشي حط كميات رز تحت كثير، بعدين حط اللحم والخضرة. يعني عمل هيك طبقات زي كيف الساندويش بنعمل هيك طبقات شغلة. طلع كيف هسه مرقة اللحمة واللحمة كاملة قاعد تنزل هون، بسموها شراك. هاي بدها خبراء هاي الأكل عشان يفهموا الشيخ هذا، لأنه بصراحة أسطورة. هذا أسطورة. شم الريحة بس وانسى. طبعا بدري بيبدأ هذا العمل كله، لأنه على الساعة 11 بيبدأوا الناس ياكلوا. His name is Sher Muhammad.
and he is famous by the name of Khalifa Sher. And Sher Palau too. It's about 30 years that he cooks here. He have a restaurant here. He likes cooking. So he cannot give the work to another one. No, he can't. He has students. طلع بغطوها كيف عشان تنام. تحت خليفة شير لايك اند شير. He's the best. Yeah, he's very professional. صارت الساعة 11 ونص وراح يطعمي كل المنطقة. شوف مقبرها وطلع كمية الناس جوا. هسه من الساعة 11 الساعة 1 هذا كامل راح ينتهي. The best curry. معنى شير بلاو يعني شير باللهجة الفارسية الأسد، يعني أسد الرز. الشاي الأخضر والتميز. خليفة عامل ضجة في المكان يا اخوان، وبيبدأ كل يوم بيفتح المحل بيقول بسم الله، أول إشي بيعمله ربنا موفقه. صبركم سايشوا ذولي. هاي النتيجة. هو كل واحد اسمه خليفة هيك تلاقيه عنده مطعم رهيب يعني. رهيب. زي هذا القابل أنا ما جربت في حياتي. There is no any special secret for him because every day when he open his restaurant, he opens the shop with the name of God. Bismillahir Rahmanir Rahim. بخير إن شاء الله. إن شاء الله. يلا السلام عليكم. السلام عليكم. This is our custom. Before eating, we usually wash the guest's hand. This is sauce and meat. This is korma. يعني يقصد هذا إيدام أفغاني باللحم يعني إيدام مقلقل قورما. هذا رز أبيض. قورما. Yeah, this is the home food and this is my mom's cook. تسلم يديها والله. طبعا يا اخوي جو، طبعا هذه 7 فواكه يسووها كل بداية السنة كذا. هذا يعني لازم يكون فيه في السفرة يعني في كل بداية السنة. عن جد كثير مكسرات هاي كلها. So explosions is in some specific areas of Afghanistan, like, and mainly it's just a type of project just to show the government that we are active here. A journalist is living in this country. He waits until an explosion happens, and he grabs his camera and film it and then show it in the other part of the world that this is Afghanistan. We have 35 million population in this country. They have families, they have children going to school, like they have marriages, they have life, just normal life. شغلة ما بتعرفوها عن إبراهيم وعزوز، كيف بيصوروا فيديوهاتهم كلها بالتلفون. جوال ايفون 7 بلس. انا الصراحة ما استسلمت للحياة. والله العظيم بدأت يعني من الصفر. بدأت بايفوني. يعني قلت ممكن أصغر شيء يسوي لي أكبر شيء في حياتي. حلو. فبدأت بالايفون ايفون 7. وحاليا أنا معايا ايفون 12 برو ماكس. طبعا هذا الايفون اللي كمان جاني هدية والله تستاهل. عشان أكمل مشواري والله العظيم. الكل بدهم إياه إنه يكمل، عن جد لازم يكمل لأنه هو يعني قاعد بحارب عشان هذا المحتوى. أحلى ناس في أفغانستان إبراهيم وعزوز. الله يسلمك. Let's go.